السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له البر الكريم الرؤوف الرحيم، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمد عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، جزاه الله عنا خير ما جزى نبيا عن قومه ورسولا عن أمته، عليه وعلى آله وصحابته أفضل الصلوات وأزكى التسليم، ثم أما بعد. مرحبا بكم في حلقة جديدة من برنامجكم أسئلة النساء، وموضوع حلقتنا اليوم هو أحكام الوضوء. لقد وردت لنا أسئلة واستفسارات كثيرة حول هذا الموضوع وما يتعلق به من مستجدات فقهية في الآونة الأخيرة، فرأينا أن نحدثكم اليوم فيه بإذن الله تبارك وتعالى، ونقف على الوضوء الصحيح الثابت عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم، لأن كثير منا إلى الآن قد يجهل بعض سنن الوضوء والكيفية الصحيحة السليمة الواردة عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم في هذه العبادة الطيبة الجميلة، عبادة الوضوء. قد يستهون الناس بالوضوء وكلهم يقولوا احنا بنعرف نتوضا، وقد يعتبر هذا الموضوع موضوع يعني سهل او موضوع هين. لا، الوضوء النبي صلى الله عليه وسلم سماه شطر الإيمان، نص الإيمان. الوضوء مفتاح العبادات كلها. أي عبادة أتتعبد الله تبارك وتعالى بها يجب أن تكون على طهارة ويجب أن تكون على وضوء، فالعبادات لا تصح إلا بالطهارة ولا تصح إلا بالوضوء، فالوضوء أمر هام جدا، والنبي صلى الله عليه وسلم سماه في الحديث شطر الإيمان، فقال الطهور شطر الإيمان، الطهور شطر الإيمان. وللوضوء فضائل كثيرة جنة غفيرة يضيق الوقت لذكرها. يكفي أن تعلم أن الوضوء سبب في مغفرة الذنوب. كل ما تتوضأ وتكثر في الوضوء رب العالمين يغفر لك ذنوبك ويغفر لك سيئاتك. والنبي صلى الله عليه وسلم كما في صحيح مسلم عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه يقول: ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات؟ فقالوا: بلى يا رسول الله. قال: كثرة الخطى إلى المساجد، وإسباغ الوضوء على المكاره، وانتظار الصلاة بعد الصلاة. إسباغ الوضوء على المكاره، إتقان الوضوء وإتيانه بصورة صحيحة سليمة، هذا يمحو الله تبارك وتعالى به الخطايا ويرفع به الدرجات. وكما في صحيح مسلم أيضا أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا توضأ المسلم فغسل وجهه خرجت الخطايا من عينه، وإذا غسل يديه خرجت الخطايا من يده، وإذا غسل رجليه خرجت الخطايا من رجليه، حتى ينقى من كل ذنوبه. فالوضوء سبب في مغفرة الذنوب. ولكن خلي بالك معايا، أي ذنوب؟ الصغائر مش الكبائر. الكبائر لها صورة خاصة على أرجح قولي العلماء. فالوضوء يكفر الذنوب ويكفر الخطايا ويرفع لك الدرجات عند الله رب العالمين. الوضوء يميزك يوم القيامة، ويتعرف عليك النبي صلى الله عليه وآله وسلم بسبب الوضوء. النبي صلى الله عليه وسلم كما في الصحيح جلس مع أصحابه
فبيقول وددت لو أني رأيت أحبابي فقالوا ألسنا أحبابك يا رسول الله؟ قال أنتم أصحابي وأحبابي الذين لم يأتوا بعد. قالوا كيف تعرف من لم يأتي بعد؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم أرأيتم لو أن لأحدكم خيل غر محجلة. الغر المحجلة عارفين يا أخوانا الفرس أو الخيل اللي في رأسه هلالة بيضة أو في قدمه من تحت هلالة بيضة بتعلمه. فالنبي صلى الله عليه وسلم بيقول أرأيتم لو أن لأحدكم خيل غر محجلة بين ظهراني خيل دهم دهم، خيل سودة لونها يميل إلى السواد المخضر. فأكان يعرفهم؟ فقالوا نعم يا رسول الله. قال هكذا أمتي تأتي يوم القيامة غرا محجلين من أثر الوضوء يوم القيامة، فتأتي يدك وتأتي قدمك بها بياض كالبياض الذي في رأس الفرس وقدميه يوم القيامة، ويتعرف عليك النبي صلى الله عليه وآله وسلم. فما أعظم فضائل الوضوء وما أعظم هذه الشعيرة الطيبة المباركة. فبعد هذا الفضل الطيب المبارك قليل من كثير من فضائل الوضوء قد يستغرق الوقت ساعات وأيام لو استطردنا فيها وفي الحديث عنها. ألا يحملنا هذا على أن نتعلم الوضوء بصورة صحيحة سليمة كما ثبت عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم؟ نأتي هنا إلى سنن الوضوء، بعض سنن الوضوء الثابتة عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. نعم، نأتي هنا إلى بعض سنن الوضوء الثابتة عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم حتى نتعلم كيف كان يتوضأ رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. أول شيء عندما يريد الإنسان الوضوء النية، ينوي بقلبه الوضوء، لأن ربنا تبارك وتعالى يقول يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة، أي إذا أردتم القيام إلى الصلاة ونويتم القيام إلى الصلاة. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. فأول شيء النية، ينوي الإنسان بقلبه الوضوء. أول شيء يفعله التسمية بسم الله. النبي صلى الله عليه وسلم وردت عنه أحاديث ضعيفة في استحباب التسمية في بداية الوضوء، ولكن مجملها يحثنا على التسمية، والتسمية هي أمر مستحب، يعني كأمر عام أمر مستحب، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال أي أمر لم يبدأ فيه بسم الله فهو أقطع. فأول شيء نسمي في بداية الوضوء. قبل الوضوء في سنة عن النبي صلى الله عليه وسلم السواك سنة عن النبي صلى الله عليه وسلم، والنبي صلى الله عليه وسلم قال لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك عند كل وضوء. والسواك اسم للسواك ذات نفسه واسم لعملية الاستياك، فيجوز أن يستاك الإنسان بالسواك أو بأي شيء خشن يعني يحصل به النظافة والطهارة، كفرشاة الأسنان مثلا قبل الوضوء، فهذا من السنة. النبي صلى الله عليه وسلم كان قبل الوضوء كان يستاك صلى الله عليه وآله وسلم. بعد السواك يبدأ النبي صلى الله عليه وسلم كان يغسل كفيه ثلاثا. دي سنة من سنن الوضوء الثابتة عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. فالنبي
كان في حديث أوس بن أوس الثقفي أنه رأى النبي صلى الله عليه وسلم يتوضأ فاستوكف ثلاثا يغسل كفيه، يغسل كفيه. سنة عن النبي صلى الله عليه وسلم يبدأ في بداية الوضوء يغسل الكفين، ثم بعد ذلك المضمضة. النبي صلى الله عليه وسلم كان يتمضمض 3 مرات، وهذا ثابت عنه صلوات الله وسلامه عليه. والمضمضة تحصل بإدخال الماء في الفم وإخراجه، ولكن على الإنسان أن يدير الماء في فمه وأن ينظف فمه جيدا. ثم بعد المضمضة الاستنشاق 3 مرات، سنة من سنن الوضوء الثابتة عن النبي صلى الله عليه وسلم. النبي كان يتمضمض ويستنشق بكف واحد، كان يأخذ الماء بكفه الأيمن ويستنشق بيده اليسرى، سنة عن النبي صلوات الله وسلامه عليه. ثم بعد ذلك يأتي فرض من فرائض الوضوء وهو غسل الوجه. يعني فرائض الوضوء 4 وردت في الآية: غسل الوجه، غسل اليدين إلى المرفقين، ومسح الرأس، وغسل الرجلين إلى الكعبين. دول الفرائض 4 التي وردت في الآية. قال العلماء الترتيب والنية، وبعضهم قال الموالاة. فهذه الفروض التي وردت. أول فرض معانا الوجه، يغسل الإنسان وجهه. بعض الناس ممكن تأتي تغسل وجه هذه المسافة ويكتفي بذلك. لا، حد الوجه من منبت الشعر إلى أسفل الذقن. عشان تغسل وجهك تغسليش الجزء اللي قدام بس، لا، إلى أسفل الذقن. شايف لحد فين؟ شايف صباعي يا أخي، يا أختي الحبيبة، يا أخي الحبيب، إلى هنا، إلى هنا حد الوجه من منبت الشعر إلى أسفل الذقن، ده طولا وعرضا من شحمتي الأذن، بين شحمتي الأذن. معنا اتصال، الأستاذ محمد، اتفضل. السلام عليكم فضيلة الشيخ. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اتفضل يا أخي. بقول لحضرتك مسؤولية تعليم الأطفال الوضوء، يعني في مسؤولية ضمنية ما بين الإعلام وما بين ما بين التعليم. تمام. يعني يا ريت تركز لنا شوية على على تعليم الأطفال الوضوء، يعني بشكل مبسط وبشكل واضح يعني. بارك الله فيك يا أستاذ محمد، بارك الله فيك. حقيقي هي مسؤولية، وحديثنا النهارده لأمهاتنا في البيوت والأطفالنا والإخواننا اللي ما زالوا عندهم أخطاء في الوضوء. ومعانا يعني في حلقتنا فيديو توضيحي عملي للوضوء، إن شاء الله نعرضه معانا. أيوة، نعرض الفيديو إن شاء الله. المسؤولية معانا الفيديو. تمام. زي شايفين يا اخوانا، الطفل قدامنا كنموذج عملي توضيحي يتمضمض المضمضة. قلنا المضمضة 3 مرات، كان هو ثابت عن النبي صلى الله عليه وسلم. وبعدين الاستنشاق 3 مرات، وبعدين غسل الوجه 3 مرات، غسل الذراعين
الذراعين اليمين ثم اليسار، لأن التيامن سنة عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم. مسح الرأس، شوف مسح الرأس أدبر بهما ثم أقبل، خد لورا وبعدين جاب لقدام، ومسح أذنيه بالماء المتبقي من الرأس، ثم غسل القدمين، غسل القدمين إلى الكعبين. تخليل الأصابع يا إخوانا، أدخل صوابع إيدي من صوابع رجلي وأنا بتوضى. رأينا المثال التوضيحي بالفيديو أمامنا. فعلا يا أخي الحبيب والأخ محمد اتصل، تعليم الأطفال مسؤولية، والنبي صلى الله عليه وسلم أمرنا بتعليمهم الوضوء وتعليمهم الصلاة. كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. كل إنسان يقعد مع أهل بيته ويعلمهم، يعلم زوجته ويعلم أطفاله، فأنت مسؤول عنهم أمام الله تبارك وتعالى يوم القيامة. وحلقتنا النهارده ضرورية جدا يا إخواننا والله. كثير من الناس لا يحسنون الوضوء اللي هو شطر الإيمان، مفتاح العبادات. كثير منا لا يحسن الوضوء الآن. فنتحدث عن الوضوء وكيفية وضوء النبي صلى الله عليه وآله وسلم من السنن الثابتة عنه صلوات الله وسلامه عليه. غسل الوجه، احنا قلنا الوجه منبت الشعر إلى أسفل الذقن، ثم ده طولا شحنتين أذن عرضا. يبقى أنا لما أغسل وجهي أن أحمل الماء في كفي، فهذا عبارة من فوق عند منبت الشعر، والإبهامين بيلف وشي إلى شحنتي الأذن ويقابلوا بعض عند أسفل الذقن. هكذا فعل النبي صلى الله عليه وآله وسلم. هذا هو غسل الوجه 3 مرات، لأن السنة غسل كل عضو 3 مرات، ما عدا الرأس مسحها مرة واحدة. الرأس مسحها مرة واحدة، غسل كل عضو 3 مرات، لأن التثليث سنة النبي صلى الله عليه وسلم. وما ورد من أن النبي غسل مرة أحيانا، وأحيانا يغسل مرتين، وأحيانا يغسل 3، فالثلاثة دي السنة. والنبي لما غسل مرة وغسل مرتين صلى الله عليه وآله وسلم كان لبيان الجواز. يجوز ان انا اغسل مرة ويجوز ان اغسل مرتين، ولكن السنة ان اغسل 3 مرات. بعد غسل الوجه غسل اليدين الى المرفقين، اللي احنا بنقول عليه الايه؟ الكوع. بس في اللغة العربية ده مش اسمه الكوع، الكوع اهو، وده اسمه البوع، المرفق، الى المرفقين. وكلمة الى المرفقين التحديد ده يدخل المرفقين، فالمرفقين داخلين معايا. ما يجيش حد يغسل ويتوضى يغسل مثلا بنصف الساعد هنا، لا، ينبغي ان تتجاوز وان تطيل غسل اليدين الى المرفقين، وتزود حته كمان ديت اللي تيجي بيضة يوم القيامة، النبي صلى الله عليه وسلم يعرفك بيها يوم القيامة، اللي هي إطالة الغرة وإطالة التحجيل. إطالة الغرة وإطالة التحجيل. تزود عن الحد إلى المرفقين، زود انت شوية. وكان أبو هريرة رضي الله تعالى عنه وأرضاه يغسل يديه حتى إبطه. الإبط معه أبو هريرة رضي الله تعالى عنه وأرضاه، كما يروي أبي حازم في النساء السنن الكبرى وصححه الألباني رحمه الله. قال أبو حازم: رأيت أبا هريرة يتوضأ فكان يغسل حتى تحت إبطه، وكان يقول: حلية المؤمن تبلغ بقى إلى إيه؟ إلى ما يطيل. كل ما يطيل بحلية المؤمن إلى ما يطيل في غسل الإيه؟ في غسل العضو. فغسل اليدين إلى المرفقين 3 مرات كما رأينا في الفيديو في المثال التوضيحي اللي معانا النهارده. بعد غسل اليدين إلى المرفقين اليمنى أولا ثم اليسرى، لأن التيامن سنة من سنن النبي صلى الله عليه وسلم في الوضوء.
اليمين الأول في اليد في القدم، اليمين الأول التيامن. والنبي صلى الله عليه وسلم كان يحب التيامن في كل شيء صلوات الله وسلامه عليه. بعد غسل اليدين إلى المرفقين 3 مرات يأتي بعد ذلك مسح الرأس. مسح الرأس من السنة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يمسحها مرة واحدة، كان يدبر ثم يقبل إيديه هو الاثنين، يبدأ من الأمام إلى الخلف ثم يأتي من الخلف إلى الأمام ثم يمسح أذنيه بما يتبقى من ماء في يده أو من بلل في يده صلى الله عليه وآله وسلم. يبقى في مسح الرأس إزاي؟ النبي كان يمسح رأسه إزاي حتى نتعلم ونعلم أولادنا ونعلم نسائنا في البيوت. كان يبل يده ويبدأ من مقدمة الرأس إلى مؤخرتها ثم يأتي من المؤخرة إلى مقدمتها ثم يمسح أذنيه بما يتبقى من ماء في يديه صلى الله عليه وسلم. طب مسح الأذن إزاي النبي كان بيمسح الأذن؟ كان يدخل إصبعيه السبابة في صماخي أذنيه جوه ويحركها في داخل الأذن صلى الله عليه وسلم، والإبهامين دول من ظاهر الأذن من الخلف، يمسح الأذن من بره الإبهامين، الصباعين جوه الأذن يحركها ويدورها، والإبهامين دول بره الأذن ظاهر الأذن من الخلف. هكذا كان يمسح النبي صلى الله عليه وآله وسلم أذنيه. معانا اتصال. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. فضيلة الشيخ، أخبار حضرتك إيه؟ الحمد لله. فضيلة الشيخ أستفسر بس عن حاجة. اتفضل يا أخي. دلوقتي حكاية المسح على الشراب. تمام. كنت عايز أعرفها بالتفصيل يعني أكتر يعني. تمام. أنا بشوف ناس بتمسح من تحت، بشوف ناس تانية بتمسح من فوق. تمام. فهو الصح إيه؟ تمام. حاضر يا أخي، اتفضل. ماشي، شكرا. اتفضل. المسح على الشراب يا اخوانا، النبي صلى الله عليه وسلم مسح على الخفين ومسح على الجورب ومسح على النعل صلى الله عليه وسلم. فالمسح ثابت عن الرسول صلى الله عليه وسلم. المسح ثابت عن النبي صلى الله عليه وسلم. كيفية المسح بقى، كيفية المسح يمسح ظاهر كالنبي يمسح ظاهر الخف. باطن الخف ده رأي موجود في الآراء الفقهية ولكنه رأي مرجوح. الرأي الراجح ظاهر الخف أو ظاهر الشراب يمسح على مشط الرجل من فوق، إنما الباطن لا. سيدنا علي رضي الله تعالى عنه وأرضاه كان يقول لو كان الدين بالرأي يعني بالعقل لكان مسح باطن الخف أولى من ظاهره، لكن المسح يكون على الظاهر، والمسح ده أمر تعبدي. والشراب يا اخوانا اللي هو الجورب يكون مقام الخف، يجوز المسح على الشراب والمسح فين؟ على ظاهر القدم من فوق ليس الباطن. نيجي يا اخوانا نكمل بعد كده. تمام. القدمين يا اخوانا دي اخر حاجة معانا. النبي صلى الله عليه وسلم كان يبدأ باليمنى ثم اليسرى ويغسلها 3. كده احنا باختصار سريع وقفنا على الوضوء. في بعض الامور المستجدات والاسئلة اللي طرحت علينا منها ومن اهمها ومن اكثرها اسئلة سألناها. بعض النساء التي يضعن المانيكير على الأظافر، البلية على الأظافر، حكم الوضوء عندهم إيه؟
نقول لا التوفيق هذه المادة تمنع وصول الماء إلى الظفر، يعني هي بوية ولها جرم، لها جسم ولها جرم، تمنع وصول الماء إلى الظفر. والأئمة الأربعة اتفقوا على أنه من شروط صحة الوضوء وصول الماء إلى البشرة، وصول الماء إلى البشرة يعني الجلد، وصول الماء إلى الجلد. فأي حائل أو أي مانع يمنع من وصول الماء إلى الجلد، سواء كان المانيكير اللي في الأظافر أو الصبغات اللي على الشعر اللي هي الصبغات المعدنية، في صبغة مجرد لون وفي صبغة معدنية تمنع الوصول، مثلا أو الرموش الصناعية التي تلصق تمنع وصول الماء إلى جزء من الجسم، إلى جزء من الجلد. فهذه الأمور لا يصح بها الوضوء ولا يصح مع الوضوء. معانا اتصال. إمام اتفضلي. الو. أيوة معاك، اتفضلي يا إمام. اتفضلي يا إمام. الو. اتفضلي معاكي. أنت على الهواء، اتفضلي أنت على الهواء. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اتفضلي يا إمام، أنت على الهواء. السلام عليكم لو سمحت. اتفضلي. أنا بسأل عن المسح على الطرحة. تمام. لو أنا عند حد وعايزة أتوضأ المسح على الطرحة. تمام. وبالنسبة لإدخال الصباعين في الودان أنا ممنوعة، الدكتور منعني من المية في الودان. تمام تمام تمام. طيب سريعا نرد عليكي. يجوز انك تمسحي على الخمار من بره، لان النبي صلى الله عليه وسلم مسح على العمامه صلوات الله وسلامه عليه. بالنسبه لان الدكتور منع حضرتك من ان تدخلي صوابعك او تدخلي ميه في اذنك، فلا باس ولا حرج عليك. فهذه سنه من سنن الوضوء، فان لم تفعليها لا بسبب عذر فلا حرج عليك إن شاء الله رب العالمين. والوقت سرقنا وانتهت حلقتنا. إن شاء الله رب العالمين نلقاكم في لقاء آخر. في ختام حلقتنا اليوم نتوجه الله تبارك وتعالى بأكف الضراعة والدعاء أن يعلمنا ما ينفعنا، وأن ينفعنا بما علمنا، وأن يصلح أحوالنا وأحوال المسلمين في كل مكان. آمين. والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسنانه بتخر دم، فمش عارف السبب إيه، فيبتدي يمتنع عن بعض الأكلات أو بعض التعوذات، تفتح مثلا أو حاجات الناس يقول لك لا بلاش. بعد شوية يصحى ساعات الصبح يلاقي على المخدة في دم، كل ده التهابات في اللثة. فأستاذ حمدي طبعا عض على حاجة معينة أو الشوكة أو كده.